عارف اللعبة بتاعة الطائر اللي بيشرب مَيّة دي؟ اللي اخترعها بجد كان عبقري، حتى أينشتاين نفسه كان مبهور بيها، تحط قدامها كوباية مَيّة يفضل يميل لقدام ولورا كأنه آلة حركية شغالة للأبد، جسمه كله مقفول ومحطوط جواه سائل بيغلي على درجة حرارة قليلة أوي، يعني أي فرق بسيط في الحرارة يخليه يتبخر. الرأس والجسم متوصلين بأنبوبة رفيعة، أول ما الطائر يدخل منقاره في المية تبرد الرأس بسبب التبخر، فيحصل تكثف للبخار جواه والضغط يقل، يشد السائل اللي فوق في الأنبوبة والوزن يتنقل، فالطائر يميل لقدام ويشرب تاني، وبعد كده السائل يرجع تاني للجسم والطائر يقف معتدل، والحركة تتكرر من أول وجديد. السر الحقيقي هنا إن الطائر ده في الحقيقة محرك حراري مش آلة شغالة للأبد، يعني بيحول الحرارة اللي ناتجة من التبخر لحركة. وطبعا مع الوقت المية هتخلص، وقوانين الديناميكا الحرارية بتقول إن الحرارة دايما بتتحرك من السخن للبارد، والطاقة دايمًا بتتبدد، يعني الموضوع ذكي جدًا ومبهر بس مش حركة أبدية زي ما ناس كتير كانت فاكرة. هل حد فيكم عنده الطائر ده؟ وأخيرًا لو عجبك الفيديو اضغط لايك وشير وتابعني وانتظر المزيد، شكرًا.